رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. صاد और लंबा करें. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. في عزة وشقاق. في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم. منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا. إن هذا لشيء عجاب. إن هذا لشيء عجاب. لشيء عجاب. لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا. फिर से पढ़ें. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. أن امشوا واصبروا على آلهتكم. إن هذا لشيء يراد. إن هذا لشيء يراد. لشيء يراد. لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. إن هذا
जो खड़ी ज़बर है इसको मोटा करेंगे? नहीं, फिर से पढ़ें। इन हादा أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها إلا صيحة واحدة ما لها من فواق
الحساب وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنه إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق يسبحن بالعشي والإشراق يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة والطير محشورة كل له أواب كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم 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 قالوا لا تخف قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب ولي نعجة
ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه फिर से पढ़ें قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.